السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة عملت كيكة بجد من أجمل الكيكات اللي عملتها في حياتي. طعمها خطير بجد ونتيجتها رهيبة. أكيد هي بتتكلم عن نفسها، وهي كيكة البرتقال. النهاردة هعملها لكم، هقول لكم على كل تفاصيل الكيك، ازاي يطلع معاكم هش وطري كده وحلو قوي وشكله جميل بالجمال والحلاوة اللي انتوا شايفينها دي. تعالوا اقول لكم على كل التفاصيل ومش هبخل عليكم بأي معلومة. بس في البداية نصلي على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. ولو الفيديو عجبكم ما تبخلوش علينا بقى بلايك. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. وفي البداية كده لكل حبايب القطاقيط الصغنطاطين كده، لما تبقي عايزة تعملي كيك أول حاجة هتعمليها لازم تدخلي تشغلي الفرن. قبل ما تبداي بأي حاجة شغلت الفرن على درجة حرارة 180 وتقفليه. وبعد كده تعالوا بقى نجهز باقي المكونات بتاعتي. أنا جبت كوباية إلا ربع، حطيت نص كوباية من الزبدة وربع كوباية من الزيت. يعني المجمل كله كوباية إلا ربع من الزيت على الزبدة، بس طبعا أنا بحب إن أنا أزود الزبدة شوية. وبعد كده تكنيك الكيك ده هيبقى مختلف شوية عن اي طريقة كيك بنعملها. انا هبدأ ان انا اضرب الزبدة مع السكر زي ما بنعمل كده في الحلويات بتاعة العيد. هنضرب بقى الزبدة دي كويس قوي، بس اهم حاجة طبعا تكون بدرجة حرارة الغرفة. يعني اي حاجة بقى انتوا هتستخدموها لازم ما تكونش خارجة من التلاجة على طول. هي الزبدة معايا طرية جدا وهقدر ان انا اضربها بسهولة، بس طبعا هو الجو ساقع اصلا فمش هتبقى طرية جدا ولا حاجة. بس هي طرية يعني طالعة من بدري. وبعد كده حطيت بقى كوباية من السكر. يفضل ان احنا السكر بتاعنا يكون حبيبات ومش اللي هي السميكة دي، لا انا عايزة السكر بتاعك يكون ناعم شوية. فلو حاسه ان هي الحبيبات بتاعته سميكه شويه، يبقى يفضل ان احنا نطحن شويه من السكر ده عشان يبقى يتضرب معانا بسهوله وما ياخدش معايا وقت، لان هو بصراحه اخد معايا وقت شويه في الضرب. فيفضل ان احنا نستخدم سكر البودر. وبعد كده بقى هنضربهم كويس جدا. اهم حاجه يضربوا كويس جدا، ومن وقت للتاني بقى لازم ننزل الجوانب دي علشان كله ياخد نفس الخفق، يعني ما يبقاش فيه جزء كده ما اتضربش كويس. نبتدي بقى نضرب لحد ما ناخد بقى القوام اللي هو الكريمي شويه، وفي نفس الوقت لونه يبقى فاتح، لون الزبده تبقى فاتحه زي كده ما هوريكم دلوقتي. شايفين بقى ابتديت ان انا اضرب كده لحد ما ياخد بقى اللون الفاتح ده. شايفين بقت فاتحه، وطبعا السكر بتاعي يعني بدأ يدوب شويه. بعد كده هنزل عليهم بقى بمعلقه كبيره من بشر البرتقال. انا طبعا اهم حاجه ان احنا نبشر البرتقال كويس، ونحط بقى معلقه كبيره، يعني عايز من معلقه كبيره لمعلقتين مفيش مشكله، دي حاجه ترجع لك. عايزه اقول لكم حاجه، ان انا ساعات بعمل كيكات والله مش بعمل مقادير وبتطلع مظبوطه جدا، وهقول لكم ليه دلوقتي. بعد كده بقى حطيت معلقه من بشر البرتقال، وعندي 3 بيضات. هبتدي ان انا انزل بيهم بالتدريج، مشغله بقى المضرب بتاعي، المضرب الكهربائي بتاعي، وابتدي انزل بيهم بالتدريج زي ما قلت لكم، زي ما بنعمل كده حلويات العيد. هنبتدي نضرب بقى واحده، واول ما تبدا تختفي ننزل بالتانية على طول بالشكل ده لحد ما نخلص ال3 بيضات. وطبعا يفضل ان احنا نجيب البيض اللي هو البيض الكبير، مش البلدي، البيض اللي هو الاحمر العادي ده، علشان ده بيبقى فيه البياض بتاعه بيبقى كتير شوية، او فعشان كده بيخلي الكيك هش اكتر. انما البلدي ما بيبقاش فيه بياض قد ده، فعشان كده نستخدم البيض الكبير ده. وبعد كده هنبتدي بقى نضربهم كويس جدا لحد ما نتوه بقى البيض في الخليط ده. شايفين؟ ومن وقت برضو للتاني لازم ننزل الجوانب بتاعتها كده بقى. دي المكونات، اول مكونات اساسيه عندي. ممكن بقى نستخدم باكت الفانيليا ده، وممكن ما نستخدموش لان احنا مستخدمين بشر البرتقال، فمش محتاجين حاجه تضيع معانا ريحه البيض. بس يعني زياده تاكيد حطينا برضو الظرف ده. ولو هتستخدموا سايله يبقى نستخدم معلقه صغيره. وبعد كده عندي بقى نص كوبايه من عصير البرتقال. هنستخدم نص كوبايه من عصير البرتقال ونص كوبايه من الحليب، المجمل في الاخر يبقى كوبايه. يبقى احنا كده هو نفس المج اللي احنا بنستخدمه كل مره. وبعد كده عندي بقى علبه من الزبادي اللي هي الصغيره دي، اللي هي 125 جرام تقريبا. استخدمت علبه صغيره. ومش هننسى معلقه الخل. الخل ده مهم جدا في الوصفه. وبعد كده رشه صغيره من الملح. عايزه اقول لكم بقى من الحاجات دي انا اخدتها فحسيت ان هي تقيله شويه. عايزه اقول لكم ان انا ضربتها في الخلاط بس عشان تبقوا عارفين انا عملت ايه. ضربتها في الخلاط وخلت الخليط معايا سايل قوي كده. وبعد كده هبتدي ان انا اغلف الصينيه بتاعتي قبل ما احط على الخليط بتاعي الدقيق. هبتدي اغلف الصينيه بس بشويه من الزيت وبعدين رشه من الدقيق. طبعا الصينيه دي مقاسها
28 اللي هو الصغيرة. وبعد كده عندي بقى الخليط بتاعي، هجيب باكت من الكيك شيف. هو ده بقى سر الوصفة. الكيك شيف يا جماعة يعني حلو جدا. بلاش البودر بحس ان هو بيغمق الكيك ومش بيطلع ألطف حاجة بصراحة. هو احلى حاجة الكيك شيف، وهو ده من الحاجات اللي بتخلي الكيك معايا ناجح حتى لو مش عاملاها بمقادير زي ما قلت لكم. لو استخدمتوا الكيك شيف هيبقى حلو قوي. انا استخدمت بقى كوبايتين وربع من الدقيق على الخليط ده، استخدمت كوبايتين وربع من الدقيق ومعاهم باكت من الكيك شيف، وبقى عندي الخليط جاهز بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. قوامه لازم يبقى عامل كده. طب لو حسيتوا ان الكيك بتاعكم تقل معاكم شويه، تقيل معاكم شويه، نزود يعني معلقتين 3 كده من الحليب لحد ما ناخد قوام الكيك اللي انتوا شايفينه ده. ونبتدي نصبه بقى في القالب بتاعي. انا طبعا يعني حبيت ان انا ما اعملهوش عالي قوي، فاستخدمت بس قالب الانجليش كيك وحطيت بقيه الكيك بتاعي. بس هو كان ياخد يعني المقاس ده كان ياخد المكونات دي يبقى مظبوط جدا. فبس انا حبيت ان انا اعملهم اتنين لان عايزه اعمل واحده هقول لكم دلوقتي هنعملها بايه، وواحده ساده. بعد كده بقى حطيتهم في الفرن على درجة حرارة 180. ما اخدوش معايا نص ساعة لان طبعا هو مش الكيك مش عالي، او شايفين هو مش عالي قوي فمش هياخد تسوية كتير. تمام، هو يعني نص ساعة بالظبط هتلاقوه استوى معاكم. لو حسيتوا ان هو بقى استوى من تحت ولسه ما اخدش اللون من فوق، يبقى ممكن نشغل الشوايه لمده دقيقه كده ولا دقيقتين، هياخد اللون الجميل اللي انتوا شايفينه ده. تعرفوا منين بقى ان هو استوى من تحت ولا لا؟ هتلاقوا الحروف بتاعته ابتدت ان هي تتلون وتاخد اللون، يبقى هو كده استوى من تحت. يبقى نشغل بقى الشوايه من فوق ونبتدي نزينه ببرتقان عادي. تعالوا بقى نعمل الجليز بتاع اللي هنحطه عليه. انا جبت كوبايه من السكر البودر وبعد كده معلقتين من الحليب. بالتدريج بقى كده نزود الحليب لحد ما ناخد القوام ده ونقلبه كويس جدا. بس عايزه اقول القوام ده كان خفيف، يعني يفضل ان احنا نتقله شويه اكتر. يعني لو عشان يبقى ثابت على الكيك انا خففته شويه. بس انتوا بقى يعني ايه، حاولوا ان انتوا ما توصلوش للقوام ده، خلوه اخف من كده بس. ونحطه بقى على نسقيه على الكيك كده وبس. هو ده اللي بيتحط على الوش وخلاص على كده. ممكن بس لو في صهد الفرن كده نرجع الكيك ده في الفرن كده عشان الجليز ده يمسك على الوش شويه. وبعد كده انا بقى فضلت ان انا اسيب واحده ساده، لان انا مش من هواة السكر قوي، فانا حابه ان انا اكلها كده واستمتع بيها كده. شايفين الجمال بقى؟ ابتدي ان انا اقطعها شرايح ومش عايزه، مش ناقصها غير بس كوبايه شاي جنبها. بجد تحفة وطعمها خطير يا جماعة. وعايزة اقول لكم حاجة كمان، ان هي يعني في ناس بقى بتقول اللون بيبقى غامق واللون فاتح. هي لونها ده من البرتقال، عشان بس ما حدش يقول لا اللون انا مش فاتح، لا بس ده لونها من البرتقال. بس هي مظبوطة جدا وطعمها حلو قوي، والزبدة طبعا عاملة فيها شغل عالي. جربوها ان شاء الله هتعجبكم قوي. وطبعا بنقدمها بقى، نقطعها بقى سلايزات كده وبالهنا والشفا. ودي التانية برضو عشان بس ما تقولوش بقى ايه ان انا حرمتكم من حاجة. وريتكم كل حاجة اهو. شايفين برضو من جوه عاملة ازاي، هشة قد ايه، ما شاء الله تحفة بجد. وده يرجع طبعا ان انا ضربتها في الخلاط كويس جدا، وان احنا نضربها كويس قوي، وكيك شيف. هم دول الحاجتين اللي بيخلوا الكيك معاكي ناجح جدا. جربيها بقى وقولي لي رأيك في الكومنتات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.